Salam alaikum. Alors, toujours la partie 2 de l'examen de la comptabilité de société, donc session de mai 2018. Donc, déjà, le cas numéro 1, je fais la réduction de capital, l'enregistrement comptable d'ILA. Le cas numéro 2, je fais la double augmentation. Alors, pour double augmentation, je fais l'enregistrement comptable les écritures, les apports. ديال الريزيرف فاكولتاتيف والبروميس دابور والليبراسيون دو كار ديال لي زابور nouveaux. Donc d'abord نشوفوا comment déterminer les différents droits اللي معطينا في هاد الكيستيون هذا. دونك هنايا il vous demander de déterminer les droits préférentiels de souscription et d'attribution selon les hypothèses suivantes. Donc, هنايا تقريبا les hypothèses كاملين اللي ممكن انهم يكونوا عندنا بالنسبة les droits. Donc, كاين جوج ديال les hypothèses de base, يعني augmentation simultanée, c'est-à-dire انه غادي يكون عندنا هاد l'augmentation حنا عندنا جوج ديال double augmentation, يعني عندنا augmentation بلي apports nouveaux وعندنا augmentation بالغيزير فاكولتاتيف. الوغ هاد الدوبل اوغمونطاسيون كاين فيهم جوج الفرضيات، اما غادي يكون عندنا اوغمونطاسيون سيمultanée c'est-à-dire لي دو اوبسيون غادي يكونوا او ميم طون، يعني غادي ندير لوغمونطاسيون بلي زابور نوفو وبالغيزير فاكولتاتيف في وقت واحد، يعني في نهار واحد. دونك في هاد الحاله هادي مطلوب منا اننا نحددو droit d'attribution والدغوا سوسكريبسيون. والحالة الثانية هو فاش يكون عندنا اوغمونطاسيون سكسيسيف، يعني واحد تابع الاخر، يعني يا اما غادي نبداو هنا عطاونا جوج ديال لي زوبسيون، اما ابور نوفو بوي انكوربوراسيون دو ريزيرف غتحسب الدي بي اس والدي بي ا. والحالة الثانية انكوربوراسيون دو ريزيرف فاكولتاتيف، عاد من بعدو لي زابور نوفو غنحسبو الدي بي اس والدي بي ا. اذا هنايا هاد الكيستيون هذا نورمالمون منين تيتحط هنا هادو لي زوبسيون كاملين اللي ممكن انكم تلقاو، يعني اما اوغمونطاسيون سيمultanée ولا سكسيسيف. الوغ كي كنديرو نحسبوهم كاينه اون فورمول اللي نقدروا نحسبوهم بها، نحاولوا اننا نبسطوها شويه باش يبان لينا لا ميثود دو كالكول ديال هاد لي دروا. حنا عندنا ديجا الكابيتال فيها 35,000 اكسيون، كنا ديجا حسبنا لقينا ان لا فالور نومينال هي 230. عندنا لي زابور نوفو، ابور نوفو تزادونا 10,000 اكسيون جديده بان بري ديميسيون ديالهم ديال 240 درهم. لا فالور انترينسيك افون لوغمونطاسيون هي لا فالور ريال ديال هاد لي زاكسيون قبل ما نديرو لوغمونطاسيون، هي 360. مهمه هاد لا فالور ريال لا فالور ريال افون لوغمونطاسيون هي قبل ما نديرو حتى شي اوغمونطاسيون هي 360 درهم. الوغ بالنسبه لي زاكسيون ايميز غراتويتمون عندنا 15,000 اكسيون، 15,000 اكسيون ايميز غراتويتمون. اذا نبداو بالفرضيه الاولى هي دوبل اوغمونطاسيون، نبداو بالسكسيسيف. الوغ بور دوبل اوغمونطاسيون سكسيسيف، دونك سكسيسيف نبداو ابور نوفو. الوغ الا خدينا ابور نوفو عاد تبعناه بالغيزير. الوغ شحال كانوا عندنا ديال لي زونسيان اكسيون؟ نورمالمون كانوا عندنا لي زونسيان اكسيون قبل ما نديرو حتى شي اوغمونطاسيون، دونك انا درت هاد الطابلو غير باش نسهل باش نفهمو منين جات الدغوا بريفيرونسيال سوسكريبسيون. الوغ الدغوا بريفيرونسيال سوسكريبسيون كنحسبوها فاش كيكون عندنا لي زابور نوفو، والدغوا داتريبيسيون كنحسبوها فاش كيكون عندنا لانكوربوراسيون دو ريزيرف فاكولتاتيف ولا دي زاكسيون ايميز غراتويتمون. داكوغ. اذا هنا عندنا نبداو بلوبسيون الاولى هي دوبل اوغمونطاسيون سكسيسيف ابور نوفو هو الاول عاد ريزيرف. الوغ الا كان عندنا ابور نوفو هو الاول، شحال كانوا عندنا لي زونسيان اكسيون؟ لي زونسيان اكسيون كانوا عندنا 35,000 اكسيون. لا فالور هنا لا فالور ناخدو لا فالور ديالهم غير، يعني لا فالور انترانسيك. لا فالور انترانسيك هي 360 درهم لاكسيون، ستادير التوتال هو 1,260,000. داكوغ، 12,600,000. منين تزادو عليهم لي زابور نوفو، الوغ تزادو عليهم 10,000 اكسيون جديده بان بري ديميسيون، يعني لا فالور ريال ديالهم هو 240 درهم. بري ديميسيون عندنا في لي دوني. داكوغ، التوتال هو هذا. الوغ التوتال ديال لي مونطون، وهنا
طوطال ديال لي زاكسيون. شحال ولات 45,000 اكسيون ب 15 مليون. الوغ الا شدينا 15 مليون وقسمناها على 45,000 اكسيون اللي ولات عندنا جديده هي 333. اذا لا فالور ريال ابخي اوغمونطاسيون بلي زابور نوفو ولا 333.33. اذا دي بي اس شنو كيساوي؟ دي بي اس هو هاد لا فالور انترانسيك افون اوغمونطاسيون اللي عندنا هنا ناقص لا فالور ابخي اوغمونطاسيون، يعني 360 ناقص 333 عطاتنا 26.66. الوغ بالنسبه لمسيو مسامير عنده فورميل عاديه هي لا فالور انترانسيك ناقص توتال دي فالور اللي هما هادو اللي صوبتهم انا في الطابلو مقسومه على التوتال دي زاكسيون اللي هما هادو. الوغ غتعطينا نفس الحساب. لا فالور انترانسيك هي هادي 360 ناقص توتال دي فالور على توتال دي زاكسيون هي محسوبه 333.33. اذا هادي الدغوا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون. الدغوا داتريبيسيون حيت من بعد دونك هنايا قلنا ابور نوفو عاد مورا الغيزيرف. الوغ منين غادي ندخلو الغيزيرف غادي تولي لي زونسيان اكسيون هي هادي باسكو دابا لي زابور نوفو دخلو. الوغ الطابلو الجديد لي زونسيان اكسيون شحال ولاو 45,000 اكسيون اللي عندنا حنا اون فالور انترانسيك او فالور ريال ديال 333. ها هي عطاتنا داك المونطون ديال تقريبا 1,515,000 15 مليون ديال الدرهم. شنو درنا؟ زدنا الغيزيرف فاكولتاتيف دي زاكسيون. شنو قالوا في الغيزيرف فاكولتاتيف؟ لي زاكسيون سون زيمي غراتويتمون يعني بزيرو درهم. الوغ 15,000 اكسيون فرقناهم غراتوي بزيرو درهم بقى لنا الميم مونطون ولكن نومبر دي زاكسيون تزاد. نومبر دي زاكسيون شحال ولا 60,000 اكسيون. الوغ الا قسمنا توتال ديال لي مونطون على توتال دي زاكسيون غادي تعطينا 49 تقريبا 250. اذا تي بي ا توجور droit d'attribution في هذه الحالة هي لا فالور افون كيما العادة ناقص لا فالور ابخي. لا فالور افون اوغمونطاسيون ناقص لا فالور ابخي اوغمونطاسيون عطاتنا 83.33. اذا هنا سالينا الفرضية الاولى اللي فيها دوبل اوغمونطاسيون سكسيسيف. بدينا بلابور نوفو هو الاول عاد تبعناه بالغيزيرف فاكولتاتيف بسهولة. اذا يمكن يخدم بهذا الفورميل نيشان. يمكن لي ندير هاد الطابلو هذا باش يسهل عليا الحساب ديال الدغوا داتريبيسيون دغوا سوسكريبسيون. الفرضيه الثانيه هو دوبل اوغمونطاسيون سكسيسيف يعني واحد تابع الاخر ولكن دابا نسبقوا الغيزيرف هو الاول عاد نشوفوا لابور نوفو. دونك غتبدل الدغوا داتريبيسيون الدغوا سوسكريبسيون ولكن الدغوا جلوبال ما كتبدلش. الوغ نفس الطابلو. الوغ لونسيان اكسيون في هذه الحاله الا كنت غنبدا بالغيزيرف هو الاول لونسيان اكسيون كانت 35,000 اكسيون 360 في لا فالور ريال ديالها تزادوا عليها لي زابور تزادوا عليها الغيزيرف فاكولتاتيف باردون. الوغ الغيزيرف فاكولتاتيف دونك تزاد الغيزيرف فاكولتاتيف 15,000 اكسيون غراتويتمون 15,000 اكسيون غراتويتمون. دونك عطاتنا 12 مليون 600,000. دونك الا قسمناها على التوتال دي زاكسيون اللي ولا عندنا اللي 50,000 هي 252. اذا دابا شنو غادي نجبدو؟ الا درنا الغيزيرف غادي نجبدو الدغوا داتريبيسيون. الوغ الدغوا داتريبيسيون هي لا فالور افون اوغمونطاسيون ناقص لا فالور ابخي اوغمونطاسيون عطاتنا 108 تو سامبلومون. داكوغ. اذا دابا غتولي هاد التوتال اللي خرج لينا هنا هو لونسيان اكسيون في الطابلو الجديد. الوغ النومبر دي زاكسيون هي 50,000 اكسيون 252 هادو لي زونسيان وغيزادوا عليهم لي زابور نوفو اللي هما 10,000 اكسيون 240 عطاتنا 2,400,000. الوغ هذا التوتال دي مونطون على التوتال دي زاكسيون. اذا لا فالور افون اوغمونطاسيون ناقص لا فالور ابخي اوغمونطاسيون عطاتنا جوج. اذا في الدوبل اوغمونطاسيون سكسيسيف الغيزيرف هو الاول الدغوا داتريبيسيون ديال الغيزيرف 108 والدغوا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون هي جوج دراهم. الا لاحظتوا ان الدغوا جلوبال ما كتبدلش. الوغ 108 زائد جوج هي 110 83 زائد 33 زائد 26 66 هي 110. الدغوا جلوبال ما كتبدلش ولكن لي دغوا تيتبدلوا سولون شكون غادي يسبق الاول شكون غادي نخلي من موراه. الوغ في الدوبل اوغمونطاسيون الفرضيه الثانيه اللي طلبوا منا هي ديال دوبل اوغمونطاسيون سيمultاني يعني بجوجهم او ميم طون. دابا شفنا هادو كاملين بثلاثه. الوغ الا كانوا بجوجهم او ميم طون شنو غادي نحسبوا؟ الوغ الا كانوا بجوجهم
كنجبدو الدغوا لا فالور انترانسيك ابخي دوبل اوغمونطاسيون، يعني غنجبد الدغوا جلوبال كاع هي الاولى، الدغوا جلوبال هي الاولى. دونك نفس الطابلو. الوغ لي زونسيان اكسيون شحال كانوا عندنا؟ 35000 اكسيون بلا فالور انترانسيك ديال 360 درهم، تزادوا عليهم الريزيرف فاكولتاتيف 15000 اكسيون بزيرو درهم، و او ميم طون تزاد لي زابور نوفو 10000 اكسيون 240 درهم. الوغ التوتال ولات 60000 اكسيون 15 مليون، الا قسمناها غتعطينا 250. هاد 250 هي لا فالور ريال ابخي لي دو اوغمونطاسيون، لا فالور ريال ابخي لي دو اوغمونطاسيون. اذا الدغوا جلوبال شنو هي؟ هي لا فالور انترانسيك موان لا فالور ريال ابخي لي دو زوغمونطاسيون، هي 360 ناقص 250 عطاتنا 110 كما العاده. اذا 110 في جميع الحالات. بقى لي نجبد الدي بي اس، نجبد وحده فيهم، يا اما الدي بي اس يا اما الدي ا. باش كنجبد الدي بي اس هي لا فالور ابخي اوغمونطاسيون، يعني هذه اللي خرجت لي هنا هاد 250 مضروبه في النومبر ديال لي زاكسيون ايميز غراتويتمون، يعني هادو اللي كندوزوهم ديريكت اللي كندوزوهم ديريكت لي زاكسيون غراتويتمون، يعني مقسومه هاد التوتال كامل كنقسمو على النومبر ديال لي زونسيان اكسيون. في هاد الحاله لي زونسيان اكسيون هما 35000 اكسيون، لان هاد 15 و 10000 يلاه درتهم بجوج. داكوغ. اذا الا بغيت نعرف الدي بي اس هي لا فالور هي 250 مضروبه في 15000 اكسيون، يعني النومبر دي زاكسيون ايميز غراتويتمون مقسومه على 35000 اكسيون، عطاتنا 107.14. بقات ليا الدغوا داتريبيسيون، الا كانوا عندي هادو بجوج نقدر نجبد الدغوا داتريبيسيون. الوغ الدغوا جلوبال هي 110، نحيد منها الدي بي اس غتبقى ليا 2.85 هي الدغوا داتريبيسيون. اذا هادو نورمالمون هادو هما الفرضيات اللي ممكن انكم تلقاو في لي دغوا كاملين اللي بوسيبل انهم يكونوا عندنا في لي كالكول ديال لي دغوا. دي بي اس دغوا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون كنحسبوها فاش كيكون عندنا لي زابور نوفو. الدغوا داتريبيسيون تنحسبوها فاش يكونوا عندنا l'incorporation de réserve des actions émises gratuitement. D'accord. إذن الفورمule de base فاش كيكونوا عندنا successive هو la valeur intrinsèque moins total ديال les valeurs على total des actions. دونك هاد الطابلو هذا كيظهر لي انه كيوضح كيفاش كيتحسبوا لي دغوا كاملين، دونك ما تلقاوش فيهم مشكل في الحساب.